الحسين ما طلب من عندنا هذا البكاء بقدر ما طلب من عندنا أن نتحلى بموقفه، أن نتحلى بشجاعة الرفض. هاي هي أهم صفة وأهم ما خرج من أجله الإمام الحسين، هو شجاعة الرفض. تكون شجاع أو ترفض. اليوم هذا المجتمع كلهم اللي يحملون صفات يزيد هم يزيد، فتقدر تقول لهم لا، تقدر تقول لهم أنا ما أتعامل وياكم، تقدر تقول لهم أنتم بطريق وأنا بطريق، وتقدر تخسر اليوم كل شيء بهاي الدنيا لأجل كلمة الحق. لا، فلذلك ما راح نتغير، ما راح نتغير، لأن التغيير يبدي من أنفسنا. الإمام الحسين بدأ بالإصلاح من أصحابه. أكثر من 2000 أو 3000 شخص خرج مع الإمام الحسين عليه السلام، لكن من بقي منهم؟ الحسين قال لهم الإصلاح يبدأ بنا ومن ثم إلى الحاكم الفاسد. فتريد حكم أنت صالح وأنت مو صالح.